يا مساء الفل ومساء الورد على عيونكم يا حلوين، يا رب كلكم تكونوا بخير يا رب ان شاء الله. بصي بقى، انا النهارده جايبالك طريقه ميني المولتو، زي المولتو كده او الكرواسون اللي بالشوكولاته. هو ميني مولتو كده صغنن بكوبايه دقيق واحده، وحطيت خميره، وحطيت رشه ملح ورشه سكر وحبة فانيليا، اللي هو يعني معلقة فانيليا اللي هي الصغننة ديت، ويمكن أقل، هو ظرف فانيليا واحد بس، عشان يديلي للعجينة طعم ولون كده، ويعني يديها تسكيرة حلوة كده. فعجينة بسيطة جدا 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 فوق ما تتخيلي، وحبة بيكنج باودر علشان ترفع لي العجينة شوية. عملت الميني مولتو ده بطريقة الفطير المشلتت، هتشوفيه في آخر الفيديو، خليكي معايا. هتشوف الطريقة على أساس إن يطلع مورق كده والعجينة بتاعته كده تبقى حلوة. تمام تمام. صلي بينا على النبي. بعد ما خلصت وخلطت كل الخليط اللي هو الناشف ده معايا، حطيت حبة خل. ليه؟ طب حطيتي خل ليه؟ علشان يرفع لي برضو العجينة. وحطيت زيت برضو ليه؟ علشان خاطر الزيت هيمسك لي برضو العجينة وهيعملها بطريقة حلوة وهتبقى جميلة جدا. على فكرة المقدار اللي انا عاملاه ده صغنن جدا، بس انتي ينفع تعمليه لو عايزة مثلا تعملي كوبايتين دقيق. هتبقى الفانيليا حبة كتار شوية، والزيت بدل ما تبقى معلقتين، هتبقى مثلا 4 5 معالق، يعني قولي مثلا في حدود ربع كوباية زيت. هتزودي المقدار على كوباية الدقيق، يعني ضعف الحاجة. المعلقة هتبقى معلقتين. السكر، مثلا رشة السكر هتزيد حاجة بسيطة، رشة الملح هتزيد حاجة بسيطة. وتفضلي تعجني وتعذبي في العجينة لحد ما تبقى معاكي متماسكة. وعلى فكرة العجينة لما تبقى ملزقة شوية وتلم في ايدك، دي دليل انها هتبقى حاجة حلوة قوي قوي قوي، وهتبقى جميلة ان شاء الله بإذن الله. تمام. وبعد كده طبعا هتحطي العجينة تخمر تخمر في حتة كده، انا بحطها تحت اللحاف والبطانية بعد ما بغطيها على اساس انها تبقى حلوة. بصي هنا اتفردت ازاي، بقت حلوة قوي. هبدأ ان انا اقسمها الى 4 كور، وكل كورة هفضل الف فيها. طريقة الفطير المشلتت جاية اهي. ها، ادي اللايك الحلو بقى. يلا بقى النونة بقى، اللايك ده رايح ايه؟ رايح لقناة نونة. يلا بينا ولا ايه؟ عدينا. عملت 4 كور. طب هنعملها ازاي بطريقة الفطير المشلتت؟ هوريكي دلوقتي. حطيت انا حبة دقيق على على الرخامة، وهبدأ ان انا افرد كل كورة لوحدها يمين وشمال كده. بصي الزيت بيخلي العجينة بتتفرد معاكي من غير اي حاجة. وبعد كده هجيب حبة دقيق هحطهم على جنب، واروح حاطة الايه، العجينة. بعد ما افردها هفرد العجينة التانية، نفس الحكاية برضو، يمين وشمال وشمال ويمين، عشان تبقى العجينة من جوه منفوخة ومورقة وحلوة. تمام تمام. وبعد كده هاخد الوش التاني واحط ورق زي ما انتوا شايفين دقيق كده، واحط الاتنين على بعض. وبعد كده برضو هجيب التالتة وهعمل نفس الموضوع. ليه؟ علشان انا بعد ما هخلص ال4 هبدأ ان انا هحطهم على بعضهم، وهبدأ ان انا افرد ال4 مع بعض على بعض. تمام. يعني ممكن حد تاني يقولك ايه، اعملي العجينة الواحدة دايرة واحدة وخلاص، وكده يبقى خلصنا خلاص. لا، انا حبيت المرة دي بصراحة اغير، فحبيت ان انا اعملهم رقات زي ما انتوا شايفين كده هوت اهو. حطيت واحدة فوق التانية فوق التالتة فوق الرابعة، وبعد كده جبتهم كلهم مع بعض. وبدأت من الأطرف كده هوت، من طرف العجينة، أطرف العجينة بدأت ايه أأكد أمسكهم في بعضيهم، وافرد بالراحة ال4. تمام. افردهم كده بالراحة. وطبعا كل ما هتكتري الكمية بتاعة الدقيق، كل ما هتكتري الكور، كل ما هتبقى الرقات اكتر واحسن واجمل ان شاء الله باذن الله. خلاص اتفردوا بقى مع بعضيهم. يا تجيبي طبق وتلفي بيه كده بالقطاعة بتاعة البيتزا، يا اما زي ما انا ما عملت كده بايديكي كده تشيلي الزيادات. تمام.
وبعد كده هتروحي قسمها من النص بالطول وبالعرض، وسمبوكسة يمين وسمبوكسة شمال ال هتبقى قدامك مثلثات زي ما انت شايفة كده. وبعد كده هتجيبي حبة نوتيلا، تمام، او مربى، اي حاجة. انا كان عندي نوتيلا فبدأت اشتغل بيها. ما تكتريش النوتيلا، نصيحة مني ليكي، لان انت لو زودتي النوتيلا زيادة عن اللزوم وهي في الفرن هتسيح منك شوية. انتي تعمليها كده زي ما انا بعملها، تحطي بقى النوتيلا على الكل كده اهو، بحيث ان الدنيا تبقى معاكي جميلة ان شاء الله بإذن الله. حاجة في البيت وتبقى مضمونة وتوفري، علشان ما يجيلكيش وقت تبقي بتقولي يا ريت الواحد. طب الولاد نفسهم، اكيد بنشتري من بره، يعني احنا مش هنكدب على بعض، اكيد بنشتري المولتو من بره والحاجات دي. بس انا قصدي انك انتي بدل تقدري تعملي في البيت حاجة كويسة اعملي، وربنا يكرمك ويقويك يا رب ان شاء الله. بعد ما خلاص فردت الشوكولاتة على كل العجينة، تمام، بعد ما فردتها كلها كده ووسطنتها كده، هبدأ ان انا ابرم حتة مثلث مثلث من القاعدة الى الايه راس المثلث كده، من القاعدة لراس المثلث بالظبط كده اهو، تمام. من هنا برضو نفس الكلام، هبدأ ان انا افضل اعملها بنفس الطريقة كده اهو. ايوه، وبعد كده لما هاجي احطها في الصينيه هتشوفوني ان انا ببدا الويها نص قوس. ليه؟ علشان خاطر تستحمل يعني تبقى شكلها زي الشكل اللي احنا شفناه، زي اللي احنا بنشتريه من بره. وتشدي طبعا الطرف دوت بتاع اهو، ده زي ما انا بعمل كده، وتخليها من تحت عشان ما تفتحش معاكي في الفرن. يعني البوز بتاع المولتو تشديها وتحطيها تحت المولتو وتغطيها. بعد ما تحطيها كده وتقسميها تروحي مغطية المولتو، بحيث ان ياخد له وقت برضو في الخمران ويخمر زي ما هو عايز. وبعد كده زي ما انت شايفة اهو خلص، وكان طري قوي بجد، كان طري وكان جميل جدا جدا من جوه. بصي تحسي ان هو هش وحلو قوي، العجينة في منتهى الجمال اهي زي ما انت شايفة، جميلة جدا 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 وحلوة قوي، وكان طعمها حلو. اتمنى ان الفيديو يكون عجبك وتعملي الوصفة ديت، وما تنسيش تعملي لايك وتشتركي معايا في القناة لو حبيتي يا رب. وتشوفي بقى، بصي الكراسون من جوه عامل ازاي، او المولتو الميني مولتو من جوه عامل ازاي، هش خالص وحلو. اشوفك الفيديو الجاي على خير، ويلا سلام عليكم.